Donc هنا كنحتاجو مطيشه محكوكه، ثومه محكوكه، شوية ديال الزبده، معلقه ديال التحميره، معلقه الكمون، معلقه ديال القزبر اليابس. كنخلطوا هذاك الشيء وكنزيدو من بعد معلقه ديال الخل. صافي، ومن بعد كنشوفوا الطنجره اللي غيطيبوا لنا فيها les pâtes، كنديروا فيها الزيت والملحه، شوية ديال الثومه وشوية ديال الطماط ديال البنه مع معلقه ديال الخرقوم البلدي، وترجعوا للطاوه اللي فيها la sauce كنديروا فيها الطامة ديال البنه والكفته. من بعد كنقبطوا سباكيتي ديالنا كنديروها في الماء اللي طاب لينا. صافي، من بعد كنرجعوا la sauce، كنزيدوا عليها la sauce tomate القد اللي كفينا حنايا، ونديروا شوية ديال الملحة وكنخلطوها، كنخليوها كتعقد شوية. صافي، وكنطفيو عليها. ومن بعد les pâtes ديالنا bien sûr في هذا الوقت راه تكونوا وجدوا، غنحيدوهم من الماء، غنسقطروهم، déjà فيهم الزيت، donc غيكونوا واجدين. ها هما، وكنقدموهم في الطبسيل بهذا الشكل هذا.